اهلا. بعد اذن الكورونا يعني نخرج بره الموضوع شويه ونتكلم في حاجه كده لذيذه تهم الناس اللي حابين السوشيال انثروبولوجي الثقافي او الفيجوال انثروبولوجي التصوير والافلام. النهارده كمان هتكون الحلقه لذيذه عشان هيكون لاول مره معايا حد، هيكون معايا علي زرعي الفيجوال انثروبولوجيست. طيب طريقه الشغل والبحث في الانثروبولوجي ايا كان بقى هيتصور او هيتكتب بتختلف جدا عن طرق البحث في المجالات التانية. طبعا انتوا فاكرين من الحلقه التانية ان طريقه البحث في الانثروبولوجي بتبقى الاثنوغرافي، طريقه بحث فيها معايشة ومعاشرة، وفي الأغلب بتبقى على مدة طويلة جدا، يعني على الأقل سنين. بيتوغل كده فيها الأنثروبولوجيست أو المصور بين المجتمع اللي هو بيبحثه أو بيصوره، وبيبدأ بقى يفهم معاني ثقافية كتير في حياتهم. طيب هو الأنثروبولوجيست كده بقى هيخش من الباب للطق ويفرشوا له الأرض ورد وياخدوه بالأحضان؟ الموضوع ما بيبقاش سهل قوي كده. الترك بتبقى في شخص. اختلفت بقى الاقاويل، في ناس بتسميه الانفورمنت المخبر، وناس بتسميه الكولابوريتور او الشخص المتعاون، او في عالم الافلام بيبقى الشخص اللي اسمه بروكر، او بالبلدي كده يعني ممكن نقول ايد الانثروبولوجيست اليمين. بيبقى شخص من المجتمع اللي بيدرس وبيبقى هو الوسيط ما بين الانثروبولوجيست والمجتمع. بيبدا من خلاله الانثروبولوجيست او المصور يعني زي ايه يكسب ثقه المجتمع ويتوغل بينهم ويعيش معاهم. الشخص ده بيبقى دوره مهم جدا، لا يقل اصلا اهميه عن الانثروبولوجيست نفسه، وبيبدأ يبقى بطل القصة. وفي كتاب جميل قوي عن الموضوع ده اسمه In Company of a Man 20 Portraits of Anthropologists. في الكتاب ده عامل بورتريه بشكل مكتوب عن علاقة الانثروبولوجيست بالشخص ده، دراع اليمين بتاعت الانثروبولوجيست، وجايب قصص وامثلة من بلاد كتيرة. حطيت لكم اللينك تحت ممكن تقروا عشان تتخيلوا ازاي العلاقة دي بتبقى مهمة جدا في البحث او في الفيلم، وايه اللي ممكن يخلي حد يبقى عايز يتعاون قوي كده. الحاجات دي برضو انا سألتها لعلي في الحوار اللطيف اللي عملناه عشان الحلقة دي النهاردة، عشان نعرف عن بطل القصة بتاعته وعن مشروع الانثروبولوجي اصلا. فالاول ممكن تحكي لنا عن ايه هو اصلا مشروعك، بيوثق ايه وبيوثق مين؟ مشروعي بيتكلم عن قبائل العرب الرحل حاليا موجودين في منطقة شرق الدلتا. في جزء كبير جدا منهم بيترحل لحد الوقت الحالي بخيام وبيستقر في أراضي مختلفة، وفي جزء منهم بدأ يستوطن في الأراضي دي. في البداية اشتغلت بشكل كبير عن قبائل مختلفة من العرب أو من البدو زي ما بيتسموا يعني، وحاليا بحاول ان انا اشتغل عن عيلة معينة اخترتهم وهم اختاروني. بدأنا مع بعض من 2015 كانت المعرفة، وبدأ يبقى بينا صداقة وبدأ يبقى بينا كلام كتير جدا عن المشروع، وبيحصل تطورات كتيرة مختلفة. العيلة دي عيلة عم هاني صح، اللي هو بطل مظبوط. قصتك؟ وانا بدات معاه مع هاني ومراته غاليه في 2015 بناقش قضايا كبيره من خلال العيله دي، من خلال التعليم والصحه والترحال بشكل كبير. وهاني بيفتح لي ده بشكل موسع. في حاجات كتيره جدا بتظهر من خلال الرحله وتواجدي مع هاني. قريب جدا في 2020 هاني بقى عنده مولوده جديده اسمها اسماء. يعني هو ده اللي بيحصل من خلال الوقت، ان انا بشوف تطورات كتيرة جدا، بشوف عائلات تانية من خلال هاني، بشوف قصص مختلفة كتير بتتروي من الحاجة غزال والدة هاني عن والده، عن أحلامه وهو صغير، عن أحلام ولاده. جزء كبير جدا من العرب ما بيدخلوش مدارس وما بيتعلموش بسبب ترحالهم المستمر. ده كمان في هاني ولسه كمان موجود في ابنه، لأنه بيحاول يعلم ولاده، للأسف يعني بيفشل بسبب صعوبة ده. فهو ده خلال التوثيق الرحلة اللي أنا بحاول أشوف الحاجات المختلفة دي. هل كنت ممكن تتخيل ان ده كان ممكن يحصل من غير هاني؟ يعني قد ايه مثلا في تجربتك انت كان دور هاني اساسي؟ هو الحقيقة يعني هو كل حاجة، وهو السبب الرئيسي والأساسي الكبير اللي أنا أكمل قصة وأقول اللي أنا بشتغل عليها بقالي 5 سنين. لأن من غير بطل الشخص اللي هو ساعد إن المشروع يكمل كان هيبقى الموضوع مرهق بالنسبة لي، لأن دايما في حاجز كبير ما بين الفرد اللي هو أنا والجماعة اللي بدخل اللي أنا أوثق منهم حاجة أنا مش منهم، وأنا عايز حاجة باخدها منهم، في نفس الوقت عايز أبقى موجود وسطهم. بيبقى محتاج الشعرة اللي هتحطني في وسطهم بثقة وبدون ملل، لأن أنا بتردد عليهم أوقات كتيرة جدا. بينا فعلا راحة وبينا فعلا وقت بنقضيه مع بعض، بقى في بينا حياة. يعني هو بقى صاحبي. في حتى انثروبولوجيست بدأوا يبقى الشخص ده يعتبر باحث معاهم، لأنه بالوقت بيبدأ يتمرن بشكل غير رسمي يعني مع الانثروبولوجيست. يعني أعتقد ممكن يكون عم هاني كده معاك بقى عارف أنت عايز توثق إيه، عايز توصل لمين. يعني هو الحقيقة في حاجات كتيرة جدا أنا صورتها أو كنت بحاول أوثقها في المشروع، كانت دايما اقتراح
عم هاني مش تفكيري. زي مثلا ان كنت مهتم جدا بتوثيق الافراح لوقت طويل، بعدين هو اللي اقترح عليا ان ليه مش مهتم ان انا اوثق المقابر بتاعه العرب وهم بيدفنوا فين وازاي بيتعلقوا بفكره الاموات، لان هو ممكن يبقى موجود في بلد غير بلده وبعيده جدا انه هياخد الميت ويسافر بيه، ودي مش من ضمن العادات والتقاليد لان ده اكرام الميت دفنه. هو نبهني لكده. كمان كان طول الوقت بيقول لي على الحاجات في مشكله ما فهيتجمعوا فممكن اروح فدي حاجه بتقول عن فكره العادات والتقاليد عند العرب. الاسواق كمان، يعني انا كنت بصور طول الوقت اسواق بالمواشي، بس هو نبهني ان في اسواق تانية بتحصل منهم فيهم، فكان طول الوقت يعني هو اللي بيديني الاقتراحات. وهو كمان اللي كان سبب كبير ان الاسم بتاع القصه زي ما هو موجود دلوقتي انه يبقى اسم ده ان ذكرى العسل في قوسنا. هو هاني هو اللي كان السبب ان يخليني ابدا افكر ان الحاجات اللي حاليا تكون صعبه ان انا اوثقها، طب ما ليه، ما احنا ممكن نرجع للارشيف اللي موجود والصور بتاعت الاجداد ونبدا نشوف حاجات. فكره ان حاليا ممنوع ان يبقى في حد من العرب حوزته بندقيه او سلاح، وهو شايف ان ده بالنسبه لهم مش امان كفايه لانه بيترحل في مناطق كتيره مختلفه. فهو كان بيقول لي ان اجدادنا يعني كان بيبقى معاهم اسلحه مترخصه هي بس مجرد لحمايه المواشي. فبدا يوريني صور لوالده وهو متصور بالسلاح تحت الخيمه. فهو ده اللي خلاني طب ما ابدا افكر في فكره التغييرات اللي بتحصل حاليا لو في لبس او في شكل او في اي حاجه من خلال ارشيف قديم. فلما بدات اجمع الارشيف القديم كمان لقيت ان الموضوع مش بس صور بتتصور، لا في جوابات بتتكتب، في كلام بيتكتب ورا الصور. فده كان مهم، ده كان مهم كتير انه يخليني افكر بشكل مختلف واقول حاجات كانت فكرته يعني. شكرا قوي يا علي، بجد كانت الحلقة اللي هو من المصدر على طول كده ان يعني الكلام ده كله هيفيد الناس المهتمة والناس اللي بتفكر تعمل حاجات زي كده، وبيوري أهمية الشخص أو اللي بيبقى زي بطل القصة بتاعت الأنثروبولوجيست بيكتب عنها أو بيوثقها بصريا. شكرا.